نمشيو نكريو السكريبت ديال البيرد ديالنا. نمشيو للبيرد، سيليكسيونيو بيرد، add component new script نسميوه player movement do create an add. نتسناو يتسجل وكنفتحو السكريبت ديالنا. بطبيعة الحال اللي عنده المونو ديفلوب يمكن يخدم بالمونو ديفلوب، ماشي ضروري فيجوال ستوديو. نخدم في يونيتي 2018.3.5 اللي كيخدم في يونيتي 5.6.6 باغ اكزومبل اللي يمكن له يخدم بالمونو ديفلوب. دونك دابا غادي نمشي نكري واحد الانستونس ديال الريجيد بادي. دونك كندير برايفت ريجيد بادي 2D نسميه RB 2D باغ اكزومبل. غادي نحتاج كذلك لا فورس ديال الموفمون ديال البلاير ديالنا. دونك غادي نجيو ايضا نكريو واحد public float up force نديروها initialement في 200 float. علاش درت public؟ باش يمكن لنا نغيروها من الانسبكتور بلا ما نبقاو كل مره ندخلو الكود الا ما جاتناش ديك الفورس مزيان. دونك غادي نحتاجو كذلك اننا نديرو واحد الكونديسيون ديال ان واش البلاير ديالنا راه يعني حي او لا ميت. غادي نعرفو بطبيعة الحال الاستخدام ديالها فاش is dead. غادي نديروها false. هاد الكونديسيون غتعاوننا بزاف في ديتيكسيون ديال الكوليزيون و ديسبلاي ديال الانيماسيون. دونك هنايا start غادي نديرو RB 2D نديرو initialisation ديال الكومبوننت dot كتساوي get component rigid body 2D. دونك غادي نمشيو دابا الابديت غادي نديرو الموفمون ديالنا. دونك الموفمون ديالنا يعني فوقاش غادي يتحرك البلاير ديالنا الا كانت بطبيعة الحال هاد لا ميثود الا كانت فورس. الا كانت فورس يعني البلاير ديالنا راه الايف يعني كيتحرك. دونك غادي نديرو الكونديسيون ملي تيكون البلاير ديالنا حي. دونك بعدا غادي نصحوها is dead. دونك if is dead equals 1 نديرو هادي شوية ماجيسكول باش متخلطناش مع ديك الأخرى. if is dead equals false يعني إلا كانت هاد is dead كتساوي false يعني البلاير ديالنا باقي موقعاتلوش الكوليزيون. دونك هنا غادي نديرو تشيك على الانبوت واش كاين. if input dot get mouse button down button down 0 يعني البوطون غوش ديال لا سوري. الوغ شنو غادي نحتاجو هنايا؟ دونك دابا ملي غادي يكون عندنا البلاير ديالنا وموفمون يعني راه طلع يعني حنا غادي نخدمو حنا غير هنايا. هنا غادي نخدمو غير في لاكس ديال إيكغيك. دونك ما غاديش نديرو الموفمون في اكس نديرو غير الموفمون في إيكغيك. يعني في هاد اللحظة هادي مثلا وقع الموفمون وكانت باقا عندو البلاير ديالنا باقا عندو واحد الفورس او واحد الفيتاس، حنا ديك الساعة اللي غنكليكيو بغينا ديك الفيتاس تولي كتساوي 0 عاد نعطيوه الفيتاس ديال هاديك الاب فورس.
باش ما تزادش فيتاس على فيتاس ويتخربق لينا اللعب، يعني بغينا نتحكمو حنا في الفيتاس اللي كيلعب بها البلاير ديالنا، باش ماشي على كل كليك غادي تعطينا فيتاس في شكل. دونك غادي نرجعو للسكريبت ديالنا، الاول غنديرو rb2d dot velocity dot velocity هنايا كتساوي vector 2 dot 0، يعني كتنعدم الفيلوسيتي ديالو. عاد من بعد غنعطيوه اربي، نديرو الاربي 2 دي، غنعطيوه واحد الفورس اد فورس، نعطيوه اد فورس. كذلك فيكتور 2 دي. الفيكتور 2 دي هو عبارة عن سميتو عن متجهة اكس و ايكغيك، يعني كتعطيه واحد الفورس فيكتور 2 دي، واحد كتعطيه الفيتاس او فورس هنا اكس فورس ايكغيك. حنا كيف قلنا ما غاديش نتحركو في اكس، يعني الفورس في اكس غادي تكون زيرو. دونك اد فورس عفوا اد فورس نيو فيكتور 2 نعطيوه في اكس زيرو، وفي ايكغيك غادي نعطيوه اب فورس. دونك ها هو الموفمون ديالنا دابا تقاد. دونك غادي نديرو هنايا سيف، وغادي نديرو واحد الكونديسيون اللي فيها ديك الازداد كتولي ترو، اللي هي ملي كتوقع الكوليزيون. ولا ميثود ديال الكوليزيون في يونيتي هي on collision enter 2D. دونك غنكريو void on collision enter 2D، غنحتاجو جوج بارامتر. on collision enter 2D دونك شنو كتعطينا؟ ازداد equals true. هادي كتخول لينا ان ملي كتوقع الكوليزيون ملي كتوقع الكوليزيون ما تنقدروش واخا نكليكيو على البوطون ما تيطلعش، ما تيوليش يطلع البلاير ديالنا. غادي نديرو سيف، نستناو كذلك تسجل لينا السكريبت ديالنا. كيف كتشوفو هيا الفورس عطات لينا هنايا. دونك غادي نجربوها نشوفو شنو غادي تعطي. غادي نديرو بلاي، كتشوفو اللوجو ديالنا خدام مزيان. لو وقعت الكوليزيون كتولي واخا تكليكي على البوطون دغوا ديال البوطون كوج ديال السوري ما كتخدمش، لحقاش ازداد راها ولات ترو. دونك يمكننا نزيدو الفورس ولا 300 باغ اكزومبل. لاحظوا كذلك التغيير اللي تدير نقرا على السوري. دابا غيولي يطلع بسرعة أكبر. وكيف كتلاحظ دابا ميمكنليش نكليك. دونك هذا فيما يخص البلاير موفمنت. دابا غادي ندوزو نهضرو على الانيماسيون. الانيماسيون ديال البورد، يعني ملي تنكليكيو حنايا، ملي تنكليكيو على الطير ديالنا، اللحظة اللي تنكليكيو دار واحد الانيماسيون اللي هي الفلاب، يعني بحال الجناح تيضرب وتيطير. اللحظة اللي كتوقع الكوليزيون خاص هاد الانيماسيون تبدل ويعطينا البيرد اللي ميت اللي ديد. دونك هادشي اللي غادي نديرو دابا.